السلام عليكم، الصلاة والسلام على رسول الله. واش راكم البنات؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وفي صحة جيدة ان شاء الله. مرحبا بكم معايا في قناتي روح المطبخ. اليوم جبت لكم وصفة جديدة اللي هي حلوة. راكم عارفين هذه الايامات رانا مع حلوة العيد. جبت لكم الوصفة تاع تشارك العريان، وتشارك العريان هذايا راح نديروه على طريقة زمان. كي تاكلوه يجيكم le goût هذاك تاع زمان، ما فيه ما نديرلو la levure، ما نديرلو la vanille، ما نديرلو والو. نشمخو بالمزهر، تجي فيه غير ريحه المزهر، كي العجينة كي العقدة. هذه هي هذه على هذاك ما حبيتش نبدل فيه حاجات هكذا باش يغيروا لنا le goût تاع البنه تاع زمان. هذه هي. انا هنايا دوك نوريكم المقادير. هنايا انا درت 3 كيلات تاع الفرينة، كيلت بهذا، درت 3 كيلات تاع الفرينة. الكيله اللي تكيلو بها كيلو بها كلش. درت 3 كيلات تاع فرينه، درتهم مقبين هكذايا ممسوحين كامل، ماشي مقبين الفرينة مقبه بصح ممسوحة. انايا هنايا درت السكر بودره، هنايا درتو ناقص un doigt. هذايا دوك نزيد نديرو مع الفرينة هكذا اللي كنت غربلتو، كنت لازم تغربلوه باش ما يبقاوش هذوك الحبيبات هذوك في العجينة تاعنا. نديرو القريصه تاع الملح اللي ما دائما ما ننساوهاش. وبهذه الكيله كيف كيف الكيله اللي كيلت بها انا درت هنايا الزبدة. تحبوا ديروا سمن، تحبوا ديروا المارغرين ولا واش حبيتوا ديروا. انا دي درت هنايا عندي المارغرين، راني هنايا ناقص un doigt. هذايا دوك نكملو بالزيت، دوك نعمر ليدام تاعي نزيد نكملو بالزيت. هكذا هكذايا دوك نروح نبس العجينة تاعي. هكذايا دوك نروح نخلطها كامل، ندخل فيها كامل هذاك ليدام هكذا. وهذه العجينة هذه لازم تعطوها حقها في التبساس هكذايا. الكيله كامل اللي نكيلو بها هذيك نكيلو بها ثاني ليدام هكذايا باش يجينا الشراك تاعنا يجي يذوب في الفم. شوفوا كيفاش يجي مبسس، شوفوا كيفاش يجي déjà راهو غير بليدام راهو يحكم روحو. ها هو هنايا بعد ما بسستو كامل دخلت هذاك ليدام في الفرينة. دوكا عندي هنايا حبه تاع البيض، وانا البيض ندير حبه واحدة، ما نديرش بزيادة، لاخاطش كاين اللي يديروا البيض يديروا زوج حبات ثلاثة هكذاك، شغل يتغير le goût تاع الشارك، même العجينة تتغير ما تجيش سوا سوا. حبه تكفي هكذايا. دوك انايا هذه دوك ندخلها هنايا في العجينة نتاعي. هكذا. وهنايا عندي نص هنايا درت نص تاع مزهر ونص تاع الحليب. هذايا دوك راح نشمخ به العجينة تاعي ونشوف. انا ندير بشوية ونشوف. هي كاين الفرينة اللي تشرب، كاين اللي ما تشربش. انا ندير بشوية هكذايا وراني نشمخ فيها. وانا هذه العجينة راني نخدمها الصباح باش نخدمها الحشيه. قد ما تعطيوها حقها في الراحة، العجينة لازم تريح قد ما تجيكم مليحة. هكذا، وما نعجنهاش نلايمها برك. هكذا ندخل فيها مليح هذاك الحليب والمزهر. هكذا ونسيي نشوف العجينه تاعنا الا راهي تتلايم ولا لا لا. هكذا مازال خصها غير شويه. هكذايا نليموها حتى تتلايم منا كامل، هذيك تنشف لنا من هذيك السوائل. وما تخافوش منها العجينه، même كي تجيكم طريه هكذا كي تريح قد ما تريح راح تزيد تشرب هذوك السوائل الفرينه هكذا. هكذا و même كي تشوفوا ليدام خرج لها ولا معليش خلوها، ما تزيدولهاش الفرينه، تزيدوا لها الفرينه راهي تتخسر لكم الوصفه تاع العجينه تاع تشارك العريان. لازم هذاك ليدام اللي يشرب كامل هذيك الفرينه هذيك. هذو هما les astuces الواحد، على خاطر كاين بزاف اللي يشوفوا ليدام خرج يقول لك او خرج ليدام لازم نزيدوا الفرينه باش يشرب لنا ليدام. لا لا، هذاك خلوها هكذاك قد ما تقعد قد ما تريح تشرب هذاك ليدام تاعها. هكذا نديروا لها هكذايا ونشوفوا. هاي العجينه تاعنا مليحه، راه ما تتشقق، ما راهي هاي مليحه. هكذايا انايا دوك نروح نديرها في الكيس بلاستيكي ونخليها تريح. دوكا نروح نخدمو العقده. انا هنايا راني درت 3 كيلات تاع اللوز، 3 كيلات تاع اللوز. ندير هذايا ما عمرتوش هذا ال bol، يسمى خليته un doigt، ما عمرتوش حتى للفم تاع اللوز. وهذا السكر راني درتو جهد هذا اللوز اللي درتو راني نزيد نقصت له un doigt، يسمى السكر دائما تنقصو un doigt على اللوز، الكيله تاع اللوز هكذايا. يسمى راني نوري لكم هكذايا غير باش تفهموا كيفاش راح ندير برك، وخصوصا للمبتدئات. هذه دوك راح ندير هنايا القرفه، كما قلت لكم القرفه هذه تاع ريح تاع بنة زمان، هذه هي ما ندير فيها لا la vanille لا والو. هكذايا نروح نخلطو كامل. راكو عارفين البنه تاع القرفه، هذيك هي اللي تعطينا البنه تاع زمان. هكذايا ودوكا نروح نشمخو بالمزهر هكذا. و même كي نشمخوه ما نعجنوش، خليه شويه مدردر هكذا. نروح هنايا نخلطو بيدي باش نعرف القوام تاع المزهر شحال راح نزيد ندير. هكذا نخليه مدردر. شوفوا هكذا القوام تاعو دوكا خلاص ما نزيدلوش المزهر. هكذايا نخليه هكذا مدردر. وانايا هذايا مانيش راح نديرو نوزنو بالميزان، هذايا كشغل عينيه ميزاني، انا نرفد شويه بالمغرفه ونواسي في العجينه باش نخدموه. على هذاك اللي قلت لكم خليه هكذايا مدردر باش كي نواسيه يمشي لنا في العجينه. راني جبت العجينه تاعي دوك نروحو نخدموها تاع الشارك العريان. انايا هنايا راني وزنتها درتها 35 غرام. وزنت كامل العجينه تاعي. وكما قلت لكم اللوز ما نوزنوش، يسمى نديرو هكذاك عينيه ميزاني نعمر في الحبه. هذه هي. وانا وجدت هنايا اللوز effilé، نحب ندير في اللوز effilé ولا نحب نديرو في اللوز هذايا concassé. هذايا هكذا يكون concassé هكذايا. نواسيه نمسحو بالبيض، نمسح بال pinceau هذيك الحبه ومن بعد نواسي فيها. كيما راكم عارفين كامل التشارك العريان كيفاش نديروه. وشن هنايا نديروه على حساب الطريقه تاعي وعلى حساب الطريقه تاع زمان كيما كنا نديروه. كما قلت لكم ما بدلتش فيه حاجات هكذا زدتهم زيادة هكذا. دوك نبداو نحلو في الحبة تاعنا. شوفوا العجينة كيما قلت لكم انا درتها الصباح باش راني نخدم فيها الحشيه، يسمى ريحت عند، يسمى خذات وقتها تاع الراحة هكذايا، تعاونكم في الخدمة هكذايا. دوك انايا نجيب اللوز تاعي هكذايا ونبدا نعمر فيه هكذا، نبدا نعمر في الحبة. هكذايا نضغطوا عليها باش نخرجوا لها الهواء، ما نخلوش الهواء لداخل. شوفوا هكذايا هكذايا نغلقوها باش تشد روحها ثاني هكذايا، ونروحوا نروليوها هكذايا باش تحكم روحها. دوك نروح نسوديها هنايا، هذه الفتحة هذه اللي تجي نديروها من الداخل، من تحت عفوا هكذايا، ونخدموها هكذا. هكذايا. ودوك نروح ندير لها البيض. هكذا نمسحها كامل باش يسق لنا هذاك اللوز. وبكري كانوا ناس زمان والله كانوا يديروه حتى يديروه غير بالسكر، شوية سكر من فوق، ماشي لازم اللوز هكذايا. ونجيب هذا اللوز effilé هكذايا، ديروه كسروه شوية باش يلصق لكم، ما تخلوهش حب حب هكذاك، على خاطر كي تكون حبات هكذا ما يلصقوش مليح، بصح كي تكسروه يلصق هكذا. نديرو الحبات تاعنا هكذايا باش هكذايا. هكذا طريقه سهلة باش ماهيش حاجة واعرة ولا هكذا. هكذا ونروح نحطوه في البلاطو. دوك نزيد نخدم واحدة على الطريقة تاع زمان ثاني اللي كنا نديروها تاع مثلث هكذايا، ونبداو نحلو فيها هكذا هكذا، نجبدو للفوق من للجوايه من هنايا. هكذايا على باش تجينا على شكل مثلث هكذا. نسقمها غير بيدي تسقم هكذا، ما ندير لا بهذيك la coupe-pâte ولا ندير غير بيدي تسقم هكذا. هكذا على هذه الطريقة هذه، شوفوا غير هكذايا وتسقم لنا الحبة. دوك نروح ندير لها اللوز. هكذايا نقلبوا هذه العجينة هذه على اللوز هكذا باش نغلقوها. هكذايا ونخرجوا لها الهواء هكذايا ونغلقوها منا في les côtés هكذايا. شوفوا الحبة كيفاش تجينا هكذايا. وهذه نديروها في اللوز هذاك ال concassé هكذا. نجيبوا اللوز تاعنا هذايا هكذا، ونديروها في هذا اللوز concassé. وانتم باش حبيتو تزينوه، هذا اختياري هكذا. ونديروها في البلاطو. دوك نوريكم انايا كيفاش جاني. شوفوا كيفاش جاني، نوريكم هذا. شوفوا، خدمت حبات. شوفوا، انايا هذوما اللي درتهم على شكل مثلث، درتهم في هذا اللوز concassé، وهذوما اللي درتهم simples، يسمى درتهم غطيتهم غير هكذاك هليلات، درتهم في هكذايا في هذا اللوز effilé هكذايا. انا نكمل الكمية تاعي كامل ونروح نديرهم. راني دايرة ال four تاعي على درجه 180 درجه. نطيبوهم حتى نشوفوهم بداو يحمروا. هذا surtout هذا اللوز، غير يشوفوه يبدا يحمر نحيوهم من ال four هكذايا. ان شاء الله هكذايا نتلاقاو ان شاء الله في طبق التقديم، نشوفوهم مع بعض. ها واجد معنا التشارك العريان اللي درناه مع بعض. شوفوا كيفاش جا، والله صدقوني غير جاي هايل اللي يذوب في الفم. شوفوا كيفاش طاب، شوفوا كيفاش طاب، طاب محمر، وما نخلوهش يطيب بزاف بزاف حتى يتحمر لنا مليح. هكذا يعطي غير شوية هذيك التحميره، خلاص نحيوه. هذه هي. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة تاع اليوم تاع التشارك العريان، وانا اللي كما قلت لكم درتو على طريقه زمان. هذه هي، ما درت له لا la levure، لا البيض نقولوا نديرو بزياده، لا la vanille، لا هذايا. في الحقيقة راهو ريحه المزهر، ما عندي ما نقول لكم كيفاش راه يتنفنف. هذا يجي غير بالمزهر، كل la pâte كل العقدة كيف كيف. ان شاء الله تكون عجبتكم هذه الوصفة هذه، ونشوفوا دوك نقسم لكم حبه وتشوفوا كيفاش جا. شوفوا كيفاش جا، شوف شوفوا جا يذوب في الفم، شوفوا يتفتت وحده. شوفوا العقدة ثاني لداخل، شوفوا كيفاش جات، ويجي مورق ويجي يذوب في الفم، يجي هايل. شوفوا شوفوا يجي هايل، شوفوا كيفاش يجي، ما يجي يابس، ما يجي، شوفوا يتفتت وحده. هذه هي. ان شاء الله تكون عجبتكم هذه الوصفة تاع اليوم، وكما ما نقول لكم ما تبخلونيش بال j'aime، واللي ماهيش دايرة abonner نقول لكم الى عجبوكم الوصفات تاوعي ولا كما نقول لكم ديروا abonner واشتركوا في القناة هكذايا باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. وهذه هي. راكو عارفين حنايا الاعياد تاعنا، كي عيد الصغير كي عيد الكبير كي الاعياد تاعنا، الطاولة تاعنا كما نقول لك دائما فيها حاضره كيما هذوما الحلويات التقليديه، تشارك العريان، كيما راكو عارفين المقروط، حاجات هذوما حاجات تاعنا التقليديه. هذه هي. ان شاء الله تكون عجبتكم هذه الوصفه، وكما نقول لكم الى وصفه جديدة ان شاء الله، الى الملتقى ومع السلامه.